الجزائرية ما تهينش روحها، ما تضحيش، parce que حنا نساء بمعنى عام مضحيات. تقول لك انا نضحي على جال ولادي يجوا من القراية يصيبوني في الدار، على جال راجلي يجي من الخدمة عيان. بصح وانتيا وين راكي؟ هنا رانا في عصر السرعه، رانا في عصر انه المراة لازم تكون مع العصر تاعنا. لو كانت déjà دوكا باش يجوا ل salle de sport لازمها des capsules، لازمها شفرتين اباك تجي لك. السلام عليكم، ديما معكم الجوكر الباري ضد التفاهة وقلة الأدب والانحلال الأخلاقي اللي راه صاير في المجتمع الجزائري. شفتوا هذه واش قاعد تهدر، هذه المقطعة هذه؟ يا أخي قلت لكم حنا المرأة لازم ما تهينش روحها، المرأة هي تهدر كيما هاك، المرأة لازم تكون مضحية parce que حنا النساء الجزائر مضحيات. واش ضحيتي انتي؟ واش شفتي في الدنيا راك تقولي راني ضحيت؟ واش ضحيتي انتي؟ انتي واش ضحيتي انتي؟ اصلا ما كيش حابة تضحي، باين امك ما ضحاتش عليك، على بها خرجتي كيما هكا قحبه. ها ولازم المرأة تمشي مع عصر السرعة، ولازم تمشي مع الوقت هذا، ها ولازم تدخل la salle de sport. ايه بالعقليه هذه تاع النساء، نتوما اللي فزتوا، نتوما اللي فزتوا النساء واللي طلقتوا النساء، نتوما المؤثرات كذا يا اخي، بسبتكم خربت، نتوما خربت البيوت، بسبتكم النساء طلقوا من رجالهم يا اخي. وتحبوا العقلية ديك تاع المراة ما تاخذش رايها، ولازم تخرج بلا ما تشاور راجلها، ولازم تروح تخرج في الليل، تسهر في الليل يا اخي، والراجل ما يهدرش، لازم كيما هاك كيما هاك. حابين طحنوا الرجال كيما هاك، هذه هي. على بها راكم اكل قحاب البرا. على الشباب تاع دوك اللي هرب، اللي راح حرق على جال وجوه كيما نتوما، واللي قعدوا ماهوش حابين يتزوجوا في عمر 40 45 50 سنة، مش حاب يديها قحبه من الاخر بسبب نتوما. وزيد بزيادة، والمشكل اللي يحبس لي راسي، يزيد ينعتوكم في القنوات العار تاع النهار والشروق والغروب تاع الشكوبي، يزيد يجيوبوكم يستفزوا فينا احنا الرجال. حابين نتوما ما تصلحيش انت للزواج اصلا، انت لا تصلحين للزواج ولا انت تصلحين كي تخرج برا الى النكاح، هذا ما تصلحي من الاخر. تيا وامثالك تصلحوا كيما هاك وطيش من الاخر. اللي عجبتها هضرتي عجبتها، واللي ما عجبتهاش تروح تنيك السوه تاع عمها القحبه من الاخر. انا هذا هو لساني صليط ونهضر في كلمة الحق من الاخر. خربتوا المجتمع هذا، نكتلوا باباه الحلوف بالحلوف، والتافهين وهذو المؤثرين الخماج هذم مأثروا في المجتمع الجزائري. ما لا نقول لك حاجة ونزيد نبع، وكاين واحد الفيديو دوك نبعثه لك يا الكلبة، يعني ما تسوايش، فيه اغنية عليك انت تنطبق عليك. والسلام عليكم ورحمة الله، وما تنساوناش تبارطاجيو لنا هذا الفيديو parce que علاه الدعوة مش مليحة، الدنيا فسدت صاي من الاخر تاع الاخر. تحياتنا للمراة الجزائرية البنت الفاميليا، والباقي روحي نيك امك parce que على بالنا بكم قحاب من الاخر، ما تصلحوا لوالو. وكي تحبي تضحي، الا ما قدرتيش تضحي على جال ولادك وعلى جال راجلك، روحي على جال ضحي على الذيوب هذاك اللي مستناو فيك البرا يلعبوا لك على الدربوكه يا اخي. وفي الاخر كي تكبري وتعجزي وتولي تندمي، فات الاوان يا بنت الناس، يا بنت الناس يا المضحيه، تونا بالراسه تاع والديك الكلبة. هكذا داير في بالي، هكذا حنا ماشي تاع معندة، يلي لاقيها واجدة اي فاسدة قلوب العباد وباردة، وغير النميمة قاعدة وعلى ودنيها راقدة ومنتقدة، ولا ديما متناقضة، شي ناس لناس حاقدة، الزنقة شراهي والدة ومعاودة، هادو قيعان معاودة، غير عاهرات ومادة، والحوم عليكم شاهدة. انتي قاحدة خليتي كلام الوالدة، تعري الناس اش قاصدة، انتي قردة ماشي باندا ومعقدة وصعيبة عليك وغامضة، حياتك كي راهي حامضة، انتي في المليون متقاعدة وعارضة روحك للكل وفارضة، وجامي كنت.